علواه الصوت هجرك قمت ارد مال الهوى مال واس مال واهس صوت هجرك قمت ارد مال الهوى. يلعفتني بطرق دخان الجقاير ما دريت انا والباكي تخلصنا سوا. تيهت وسط المقابر كل تايه بالمدينة، تيهت وسط المقابر كل تايه بالمدينة. قد شفت ما تعرف وكلها تسأل وين بيتك، من قلت من المدينة يمكن المات الاليف. واحد يوصيني بأمه، واحد يوصي بحبيبه، واحد يوصي بوليف. وشفت واحد وحده قاعد يبكي، شفته يبكي شفته. قلت له اخويا شبيك تبكي؟ قال له اخويا مشتاق لجهالي، مشتاق لجهالي، افراقهم كلش كليف كلش كليف. عمري ما قلت للناس محتاج، عمري ما قلت للناس محتاج، وهسه استعجلت محتاج اشوفك. لا تقل الظروف معاندة وياي، ظروف معاندة اكثر من ظروفك. روح قل لهم نسيت، هاي اختلف، روح قل لهم نسيت وخلي يشمتون بينا، وخلي ما يسوى للدفله يطلع لسانه علينا.